الذيب لا قدرك، الذيب لا ابنك. شو القضية؟ حتى خلانا ما اطلع وياك. يعني سكتوا انتم وقعدوا احسن لكم. انتم هاي جبناء، هاي جبناء، جبناء انتم. انتم شو عليكم؟ هذا الذيب، تعال شوف، تعال. شوفه، شوف. هاي مو ها جاي احس. هاي شوف. بعد شنو؟ هذا الذيب مو غدار. الذيب اصيل. انتم الغدارين، مو الذيب الغدار. تدرون لو لا؟ هذا الشيء ما يصير. حتى ما ظليت اطلع من ورا حكيكم. وهذا ها؟ يعني شو القضية متابعيني؟ سكتوا احسن لكم. شو عليكم بالذيب؟ الذيب قدار مو قدار، عضاني ما عضاني. شو عليكم انتم؟ هاي جبناء. اي والله. لا تكتبوا لي ابو اسحاق بالتعليقات ابنك الذيب هذا قدار، عيقدر ابنك وعيعرف ابنك. الذيب جاي الشاق وياه، شوفوا هذا الشاق. عيب. اشوف صح لو لا؟ انتم مش عليكم، شو عليكم بيه يا مطايه ابن المطايه. وجهالكم انتم وجهالكم تلبسون هدوم مال نسوان. تمتوا لا تلبسون هدوم مال نسوان وصورون روحكم نسوان وتحطون مكياج. هذا الشيء ما يفيد. انا اعرف المرأة من الفحل من الزلمة. انتم لا زلم لا شيء. هاي انا زلمة، انا وهو زلم. تدرون لا حتى ما خليتوني اطلع من وراكم. ما يطلعني من وراكم. وحتى نعلتوا والدي والدينا. تسكتوا احسن لكم. الذيب قدرني ما قدرني، بعد على اليمن قدرني ما قدرني. شو عليكم انتم؟ هاي مخش طلابه. حتى ظليت ما اطلع من ورا للصيد وياه، بس مرة واحدة طلعت. هذا الشيء ما يفيد. عمي شو سكتوا؟ ابدا المطاية. هذا مو خوش شغله. انتم تخافون من الذيب وهاي السوالف. انا ما اخاف من الذيب. انا الذيب العب وياه وما اخاف منه. نصيحة لكم، عضانا طق بوكس الذيب، لا عضانا. ايش بكم هاي مطاية؟ وتقولون ذيب لا قدرك والذيب لا هيك يعضك. انتم شو عليكم؟ انا ما لي علاقة بالذيب. عضاني ما عضاني. شوف هذا يلعب وياي وبس. تعال تعال جو، تعال تعال تعال. ها شوفوا يلعب وياي يعني اصلا. والله هسه شو اسوي له؟ انا ابو شغله. وانت لا تقولوا لي الذيب قدار والذيب يعضك. انتم ما عليكم، بس اهم شيء التعليق like. لا تكتب لي الذيب لا يعض ابنك ولا يقدر ابنك. انتم ما لكم علاقة، فهمتوا؟ عضاني ما عضاني، انا بنتكم، ابن خلفوكم، خاطر الله انا ابن ابو اسحاق. بعد شنو لا تكتبوا له هيك تعليقه، قلوا كتبوا له عن صعدك عن الطيب درع like، تحطوا لي بس هاي حطيت راسكم، هاي مو خوش شغله. يعني هيك الذيب، انا بس يعوي الذيب انا اعويه. بعد شني؟ والله هاي ما يصير الحكي، حتى هذا ما يصير. لا تحجون هاي التعليقات هيك، تقولون الذيب لا قدرك. جهالكم وانتم نسايه نسايه لبسه هدوم مال زلم، دجاشه، منطرون، الا جايني بهدومات حاب. شو القضية عمي؟ انتم متحاب، وحتى جهالكم يلبسون مال بنات، مال بنات هم جهالكم. مو خوش شغلة، بس البنية تلبس هدوم مال بنات، انتم بنات مرة. شو خاطر الله؟ شو تقولولي؟ هذا الشيء ما يفيد. والله لا تكتبوا لي بالتعليقات هيك شيء الذيب يقدرك. أنا مليت من هاي السالفة، مالي قدرك وهيك شيء. بعد لا تحجوا وياها، لا عدتوها بعد لا احكيكم لا تحجوا. فهمتوا؟ لا تقولوا لي هذا الحكي. متابعيني اهم شيء like، درع، اريد درع، درع احسب بوكسي، درع اريد دروعه. اكو اهم شيء like، ماكو غير ال like والاشتراك، ها ماكو. وصعدوني 1,055,000 و25 زايدة هاي. فهمتوا؟ شاب اسوي حق تطونا درع وانا ما تطوني. جيبونا ابن، جيبونا النثاية ما تطونا درع. والله شفتم شيء. هاي مو خوش شغلة، تدرون لو لا؟ جول تعال تعال، بس لا تعبر، لا السلوع. شوفوا الذيب مو غدار. تعال تعال، بس لا تعوف دجاجته ولا تشفيته ولا عقابي. تمام يلا. لا تقولون على الذيب قدار، الذيب مو قدار، الذيب اصل اكثر منكم، اصيل الذيب اكثر منكم. انتم مو صايد جبناء، الزلمه يصير قوي وما يخاف من الذيب. هذا بس اللي يحس بيه والشاقه ولا يعرف بالدجاجه. السلام عليكم. سلم. ابو اسحاق اهم شيء like، انت همين صعدني، احترمني وصعدني. تبشر. عقال ابوي، عقالي حذريتي. حط ايدك بحلقه، حط ايدك بحلقه. غريبة. حط ايدك بحلقه واخذ شماغك. Okay. حط ايدك بمكانها. وغير يهدها. حط ايدك ويهدها. Okay. هاي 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 هاي. انت ما تساعدني. كم ساعة شوفونا. يلا طلعها. طلعها. شو طلعها؟ طلعها، حط ايدك، افتح حلقه، افتح حلقه. افتح حلقه. افتح حلقه، افتح حلقه. طلع حرف حالية فوق. انشلبت من النيبان. اوه قوي. وعش راسه. شوفوا الناب. هذا ايسر. عوفه عوفه. عوفه والله شو يسوي؟ يملخها. ها. زين ما تقطعوا وساعدني. ما لك علاقة. جون هاك طلع حجره. هسه قلت هسه بس لو جايب لي دجاج احسن. يا يعقوب روح جيب دجاجه. هسه بس نشوف الدجاجة قبل. هد بس يفتح حلقة هدها. خلنا نخلص. هي هي لا لا جون لا هديته والله اجيب لك دجاجه. بس هدها. ايش ورطني؟ يا القلاك تخليني البس العقال. يلا روح بدون عقال عليهن، يلا العبوا وياه بدون عقال. تعال انت. روح له يلا. هسه احسن. هرب يومه صوح قوة هديتها طلعتها وانت روح ضمن. تعال ترى يوم الله انتظرونا بحلقة قادمة، واهم شيء اللايك والدرع.